خربها سيادة العالم. والله العظيم صار عندي وجع مال اسقاط. ها؟ شنو؟ يا معلم. ايش دا تصور انت؟ شي نزل قاعد يشرح سبيس. استاذ صاحب اخو ما يتابع فيس. ترى هسه وضرب السيارة مال العالم. ها؟ انا اقول له الرجال ما علي. ها انا لي هسه بي انتفاخ في القولون والله. ضربها. علاوي، تعالوا كلكم هنا هسه قبال شو اسمه. يا شباب، كلكم انتم سمكريه، مو؟ علاوي بن المنزل وهذا ابن الشيخ عمر وعبود ابو البصرة وحمودي ابو موصل وفروسي الباشمهندس. احنا سوينا ضربه هنا، مو؟ حياتي. ها؟ اي. هسه اختفت، مو علاوي؟ اكيد اختفت 100%. اكو احد يعرفها؟ لا. جهاز؟ لا. سونار؟ لا. مو نار؟ ابد. ولا واحد من عندكم؟ ولا واحد. بس هو اللي يسوي test، يسوي له test ببرنس الله ديناري والله العظيم. وفافون؟ ها؟ وفافون؟ اذا الشغل عند محمود PDR يختلف علاوي؟ يختلف، وانت كنز من المعلومات امام الله، يعني كنز من المعلومات. ايش تعطينا معلومة بعد اكو، ايش تعطينا معلومة اكو بعد. وكلهن جواهر؟ اكيد جواهر. فيهم فايده علاوي؟ واما بالنسبة فوق الفائدة. اما بالنسبة للشهادة فيلفوها ويحطوها فوق الكنتور. ابلع. لا لا، هاي حلوة. علاوي. مو مجاملة. يعني علاوي، انت تتكلم لانه انت اكبر الموجودين يعني وانت أمانة بطل بالنجف. أمانة الله، انا احكي نيابة عني وعن الباقيين، يعني اصدقاء واخوتي. يعني كان انه قرارنا مو 100% انه نجي ندخل دوره عند ابو عمر. لا، مليون بالمية قرار كان صح وصار. احسن. اختيار الشخص المناسب. يعني اذا كان مكان صحيح اللي جيتوا به. فعلا صح. وانت تتكلم بالنيابة عن المجموعة. لانه ليش؟ لانه انت خبره اكثر، محتاج بالسوق اكثر، عندك امكانية اكثر من الباقيين، مع احترامنا للوجود، يعني الموجودين طيبين كلنا احنا اخوه، واني اعتبروني ابوكم، اخوكم الكبير، عمكم، والله كيفكم؟ نتشرف. استاذكم، شو تسموني. اني يزيدني فخر وازداد رفعه بكم. طلعت هيجي نموذج طيب حلو جميل، ابطال شباب ابناء بلدي يريدون يسوون شيء لنفسهم وذاتهم ويريدون يطورون. وهاي الدورة كانت GPR و PDR وابدعتوا بيها وجبتوا راس، وبالتوفيق وهنيئا لكم. للجميع ان شاء الله. واللي عنده كلمة خليه يتكلم. عندك شيء حمودي؟ أنا أحمد ربي وأشكره إنه دخلنا دورة هنا ما بغير مكان. جينا بمكان الصح. يعني كنت انت متردد بالبداية؟ لا، او خلينا شلون نقول متردد؟ او أنا خلينا نقول يعني كنت متخوف لانه ما تعرف انت جاي هنا ما تدري هل انت راح تصير في المكان الصحيح او لا. هسه انا شنو ثبت لك؟ مكان كلش راقي وكلش صحيح. استفادت؟ الحمد لله استفادينا. حمودي. والله عمو، انا ما كنت مقتنع انه اكو شيء اسمه 100%. سبحان الله، هسه هسه لا والله، يعني فوق ال 100%. اقتناعكم فوق السونار. 150%. وانت سمكري وابوك انا سمكري. سمكري وابوي سمكري. يعني خلينا نقول وراثه. وراثه ابا عن جد. اما هذا البطل عبودي عبد الله بن البصرة الفيحاء، فالرجال هو يشتغل في قطع الغيار ومشهور في البصرة، ويا الاخ حسين التميمي. احنا نقول له مبارك لك يا عبد الله، ان شاء الله قريبا تطلع الثمرة مال هاي الدورة. ان شاء الله. هو جاب نتيجة، بس احنا ما نريد نطلع شغله لانه نريد اسوي 100%، وان شاء الله قريبا ندز لنا الشغل ماله وننزله باذن الله. وهذا هم سوينا له فيلم محمد، ان شاء الله قريبا هم ننزله هو عبد الله، ونتمنى لكم الخير، وباكر ان شاء الله تسليم الشهايد. ان شاء الله. والفرحه كبيرة. ان شاء الله. لما تنزلون بالسوق وتطلعون شغل مال PDR number 1. فضل الله. يضاهي الامريكي والاوروبي، لان العراقي بطل، وجيتوا يم المكان الصحيح اللي اعطاكم ال theories for PDR، النظريات الصحيحة لل PDR العلمية، خلاكم تمشون على السلم الهرمي مال PDR خطوة خطوة، step by step. حتى توصلون الى القمه باذن الله بعد ما تقطعون الاشواط القادمة امامكم. ان شاء الله. واتمنى لكم كل الخير والموفقيه.